السلام عليكم، معكم كريمة أم رحاب. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم طلبية ديال ميني شاورما لواحد الحفل عيد الميلاد، جات ولا أروع. اللي كنحتاجو فيها هنا عندنا صدر ديال الدجاج اللي قطعته رقيق وشرملته. بالنسبة للشرموله درت له هنايا معلقه ديال المطرد، عصير ديال الحامض، معلقه ديال العطريات الشاورما، شوية ديال الملح، وخليته ليلة كاملة. من بعد درته في المقله مع شوية ديال الزيت وخليته كيتشحر مزيان. هنايا عندي الخبز ديال تورتيلا او الخبز ديال طاكوس اللي غادي نقطعو بالقطاعه على هذا الشكل. هنا تقريبا غادي يخرجوا ليا 9 ديال الحبات او 9 ديال الدوائر. هنا عندي الشاورما ديك القياس الكبير، ممكن ديروا القياس الصغير اللي غادي يخرج لكم تقريبا واحد 4 حتى 5 ديال الدوائر. غادي نوضع الدوائر في بلاستيكه باش يبقاو ليا رطب. هذوك الزوائد ما غاديش نلوحهم، يعني مازال تستعملوهم في حوايج وحدين اخرين. الدجاج ديالي يتشحر مزيان، يشرب داك المرق اللي كيطلق. وغادي نوجد الصلصه. بالنسبة للصلصه عندي هنايا قرعه صغيرة ديال المايونيز اللي غادي نوضعها في واحد الاناء. غادي نوضع معها حبه ديال الجزر اللي حكيت رقيقه. هنا ممكن ديروا ال cornichon مطحون، ممكن ديروا الزيتون خضر مطحون حتى هو كيزيدها لذة. غندير معلقه كبيرة ديال الكيتشاب، شوية ديال البزار، ونخلط المكونات. غادي نستف الدوائر ديالي وغادي نوضع فوق منها هاد الصلصه. ندهن مزيان الصلصه فوق الدوائر ديالي وغادي نوضع طريف ديال الخس فوق منهم. الخس اكيد مغسول مزيان بالماء والخل ومنشف، ضروري يكون ناشف. غادي نوضع الدجاج فوق الخس، وهنايا ممكن تضيفوا اي اضافات اخرى، ممكن تزيدوا شي صلصه اخرى او فرماج محكوك حمر او فرماج ساندويتش، يعني كيبقى لكم الاختيار شنو ممكن تضيفوا لهاد الشاورما. غادي نقبطهم بهاد القباطات او المقيبطات الصغار اللي الباكيه كتباع ب20 درهم، كنظن فيها شي 100 حبه، الصغيرة كدير 10 دراهم صافي، وكيعطيهم واحد الشكل رائع جدا وراقي. كنتمنى تجربوهم. كانت هذه هي الطلبيه ديال هذا النهار، ميني شاورما اللي جات روعه في الشكل ولا حتى في المذاق. كانت معكم كريمة ام رحاب، شكرا لكم على الوفاء ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.